السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، ما عليه الا انه يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلو كل جديد. وندوزو مره اخرى للناس سيزيام ونحاولوا دابا ندير الشرح ديال لي فيغور دو ستيل ونعطيو امثله لو ديرني جور دان كونداني باش نقربوا الفهم اكثر. فكاين 4 الانواع لي فيغور دو ستيل. اولا لي فيغور دو سبستيتيسيون اللي كنعوضوا فيهم حاجه بحاجه اخرى، واللي فيغور دو ستيل اصلا هي شي حاجه كنجملوا بها الكتابه ديالنا واليوم نكتبوا بواحد الطريقه عاديه، كنعطيو واحد المحسنات كتحسن طريقه الكتابه. اول حاجه في لي فيغور دو سبستيتيسيون هي لا ميتونيمي. On désigne l'être ou l'objet pour un autre nom qui lui est proche. Il est désigné par son contenant, par sa cause, par son origine ou son instrument et son symbole. فلا ميتونيمي كتكون الوقت اللي فعاود ما نقولوا الحاجه كنقولوا شي حاجه قريبه ليها، سواء السبب ديالها او لوتي الانسترومون باش كتدار او لا شي سامبول ولا شنو كتحتوي عليه باش كنحيلوا لها، يعني انت الفاهم يفهم، انت كتعرف بانني راه كنقصد ديك الحاجه. اكزامبل في شابيتر 8 مثلا من ديرني جور دان كونداني، الناراتور كيقول لا غيوتين اي انكومبري، فهو كان كيهضر على لا بين دو مور، كيقصد يعني العدد الناس اللي كيتعدموا كثار، دونك باش يوحي لنا لا بين دو مور هضر على الانسترومون اللي يتم به الاعدام اللي هي لا غيوتين. ثاني فيغور دو ستيل لا synecdoque. L'être ou l'objet est désigné par une de ses parties ou par la matière dont il est fait. ففي لا synecdoque كنحاولوا نعوضوا الشيء يعني بجزء منه، يعني اولا اوليو تهضر على الحاجه كتعطي جزء اولا مناش متكونه باش عاوتاني تحلي لها باش بنادم يفهم بانك كتقصد ديك الحاجه. فمثلا في الشابيتر 14 من ديرني جور دان كونداني لو ناراتور كيقول بلوتو ليفري مون كو او كوتو دو غيوتان، ف اوليو يهضر على ان plutôt être condamné à mort ولا plutôt livrer mon cou à la guillotine، هضر على قلع الكوتو اللي كيوحي به كوتو د غيوتان، يعني هو effectivement لا غيوتين، يعني كيفضل احسن انه يتعدم كو مثلا يمشي يكون parmi les forçats. ثالث فيغور دو ستيل هو l'euphémisme. Le mot est remplacé par un mot ou une expression qui en atténue le sens. فهنا كنعوضوا الكلمه اللي كانت مجهده بشي كلمه اخف منها، فهمتي؟ كان اوليو نقول واحد الحاجه اللي نصرح بالحاجه اللي بغيت كنقول شي اكسبرسيون ولا شي كلمه تكون اقل من درجه تخفف الوقع ديالها مثلا على لو ليكتور اللي غيقرا. ليكزامبل مثلا في شابيتر 8 من ديرني جور دان كونداني لو ناراتور كيقول et cependant j'ai une maladie mortelle, une maladie faite de la main des hommes. فاوليو يقول انا جو سوي كونداني ا مور كما قال في لي شابيتر يهضر على لا مور ديريكتومون، فبقى كيخفف من الوقع ديالها كيقول اون مالادي مورتيل، اون مالادي فيت دو لا مان دي زون، فكيعوضها بدي زيكسبرسيون اقل منها. ورابع فيغور دو ستيل واخر في هذا النوع ديال فيغور دو ستيل هو لونتيفراز. ليدي اكسبريمي بار سون كونترير، فانا باغي نوصل واحد الفكره، واحد ليدي كنوصلها بالعكس، كنقول جمله كتحمل الفكره العكسيه. باش نوصل لك انا الفكره كنقول العكس ديالها. فليكزامبل في الشابيتر 24 من الديرني جور دان كونداني لو ناراتور كيقول bien de l'honneur pour moi qu'il m'écrive, j'espère que ma mort lui va faire grand plaisir car il me serait dur de penser qu'il l'a sollicité avec tant d'ardeur et qu'il lui était indifférente. فملي كان كيهضر مع الويسي اللي جاب له الخبر بان راه البروكورور رفض يعني حكم عليه بالاعدام وتثبت الحكم ورفضوا حتى الكاساسيون ديالو انه عيتعدم، فبقى كيهضر معاه بواحد الطريقه متهكمه واللي يقول له بتصريح ان يعني ما كيشرفنيش اصلا نسمع اخباره ولا نسمع عليه ولا ماشي، لا قال العكس، قال له انا جي بيان لونور، يعني كنفتخر انه يكتب لي ويقول لي وكنتمنى ان هذا الشيء يكون يعني سالوي في بليزير. فهو كيهضر بواحد الطريقه متهكمه كيقصد العكس ديال الفكره اللي كيقول في الجمل. ندوزو للنوع الثاني من لي فيغور دو ستيل هو لي فيغور دانسيستانس، اللي كتلاحظ ان حاجه كتكرر وكانسيستيو
باش نوصلوا الفكره اللي بغينا. اول فيغور دو ستيل في هذا النوع هو l'anaphore, une expression où un mot est repris au début de plusieurs phrases ou membres de phrases. فواحد l'expression ولا واحد الكلمه كنبداو نعاودوها بزاف د المرات باش نثبتوا بها داكشي اللي بغينا نوصلوا. l'exemple في chapitre 1 من le dernier jour d'un condamné كيقول le narrateur: j'habite avec cette pensée, toujours glacé de sa présence, toujours courbé de son poids. فلاحظنا ان toujours عاودها في الجمل بجوج باش ياكد على ان داك الشيء اومني بريزون معاه، يعني حاضر معاه في كل وقت. ثاني فيغور دو ستيل هو الباراليليزم. on utilise une syntaxe semblable pour deux énoncés. فباش نقولوا جوج جمل ونأكدوا على داك الشيء اللي بغينا نقولوا كنديروا واحد الصيغه ولا واحد التركيبه د الجمله متشابهه، كنبدلوا الفيرب لو نون هذا ولكن كنخليهم معدلين لا ميم فاسون دو تيل سورت نتاعي كتشوفها كتعرف بان راه سي لو باراليليزم. ملي كنقولوا باراليل يعني توازيان او لا عندهم نفس الصيغه نفس التركيب. فليكزامبل كاين في شابيتر 16: j'ai assassiné un homme et je suis arrêté, j'ai fait suer un chêne et je suis enfouraillé. فكتلاحظ ان تركيبه جي والفعل un homme alors un chêne et je suis arrêté et je suis enfouraillé يعني مركبين de la même façon. ثالث figure de style هي la gradation. on fait succéder des termes d'intensité croissante ou décroissante. فكنبداو نقولوا des termes اللي عندهم معاني متقاربه يا اما كرواسون يعني كان الاقل فالاكثر، يا اما العكس ديكرواسون كنبداو المجهد هو الاولاني وكنقللوا نخفوا من المعنى. فاليكزامبل كاين في شابيتر 13 من لو ديرني جور دان كونداني: j'étais demeuré à la fenêtre immobile perclus paralysé. فملي كان كيهضر على الوقوف ديالو كيشوف ديك لا سين دي فورسا في الساحه، ففي الاول قال بقيت واقف ايموبيل يعني قادر نتحرك مي انا ما تحركتش، ايموبيل في بلاصتي، شويه بيركلو يعني عرج، من بعد سالها باراليزي كاريمون مشلل ما قادرش نتحرك. وهذه سي بدا بالاقل فالاكثر يعني كرواسون. ليبربول اون يوتيليز دي تيرم اكزاجيري. فليبربول تما فين كنبغيو نقولوا شي معنى فكنقولوا شي تيرم مجهد اكثر من ديك المعنى، كاكزاجيري شويه باش نوصلوا المعنى اللي بغينا نقولوه. فاليكزامبل كاين في شابيتر 24 من الديرني جور دان كونداني اللي كيقول لو ناراتور: il m'a laissé cette guenille, sa veste infâme. فهو ملي خلالو دالو المعطف ديالو الزوين ديك البريزوني اللي تلاقى في لا كونسيرجوري وخلالو المعطف ديالو القديم البالي، فقال عليه هي خرقه وحامله مع هاد يعني سمعه مسخه يعني اكزاجيرا كاريمون. هو بغى يقصد ان ما عجباتوش لا فيست وهو كتمنى كون بقات عنده لا فيست ديالو مي قال دي تيرم اكزاجيري. فثالث نوع من لي فيغور دو ستيل هو لي فيغور دوبوزيسيون اللي كنحطوا معاني متضاده في نفس الجمل. كاين جوج الانواع هو l'oxymore, deux termes de sens contraire coexistent dans un même groupe syntaxique. ففي نفس التركيبه جمليه او الكلمات كنلقاو جوج كلمات متعارضين في نفس مجموعه نحويه. exemple: sur un air tantôt plaintif tantôt furieux et gai. فكتلاحظوا كيفاش حط بلانتيف مع فيوريو اي gai في نفس السياق ملي كيهضر على لير، فهمت؟ فهو كيحط لوكسيمور ما حطهم بجوج في واحد الصياغه، حط البلانتيف اي فيوريو اي gai مع بعضياتهم. alors l'antithèse c'est l'existence de deux termes de sens contraire dans un même énoncé. يعني في جمله وحده يعني في énoncé واحد كنقول جوج ديال لي تيرم ما كيتلاقاوش مع بعضياتهم في انونسي واحد يعني باش نعبر على معنى واحد. اكزامبل: لو رير مو فوزي بلوري، يعني ما يمكنش انت الضحك يبكيك. رير بلوري سي كونتراديكتوار. الوغ في جمله واحده دخلت هاد لي دو تيرم وهي اللي كتسمى لونتيتيز. اخر نوع ديال لي فيغور دو ستيل هو لي فيغور دانالوجي. فكاين لا كومباريزون. Elle rapproche deux éléments en mettant en évidence un trait qui leur est commun. يعني كنجيبوا جوج الحاجات عندهم واحد الشيء مشترك ولا واحد الكاركتيرستيك متشابهه وكنحطوها اون ايفيدونس كنبينوها كنقولوا هذه بحال هذه. اكزامبل في شابيتر 1 مثلا: جيتي ان هوم كوم ان اوتر، يعني انا كنت راجل عادي بحال اي راجل اخر يعني. alors que la métaphore c'est une comparaison sans outil de comparaison.
فالميتافور هي تشبيه ولا كنقولوا اون كومباريزون بلا ما نستعملوا لوتي. ليكزامبل كاين في شابيتر واحد حتى هو سي رو دي مانس ايتوف دو لا في، فهو شبه الحياه بواحد بحال واحد القماش، فبلا ما يقول كوم ولا بحال شي حاجه خلاها هكا، خلاك انت تعرف بان لا في شبهها بان ايتوف مانس اي رود. واخر فيغور دو ستيل هي لا بيرسونيفيكاسيون et l'attribut à un objet ou un animal une caractéristique humaine. فكنعطيو لواحد الشيء او واحد الحيوان او واحد الجماد كنعطيوه يعني كنهضروا عليه كوم سي ان اتر هيومان، كنعطيوه بعض الخصوصيات اللي خاصه بالانسان. اكزامبل كاين في الشابيتر واحد ديال لو ديرني جور دان كونداني اللي كيقول فيه لو ناراتور سو لي لارج برا دي مارونيي. فكما كنعرفوا حنا الشجر ما عندوش لي بغا، فهو عطى هاد الكاركتيرستيك ديال لي لارج بغا انه يضموك للشجر. وهنا كنقولوا على هاد الفيغور دو ستيل سي دو لا بيرسونيفيكاسيون. كنتمنى ان هاد الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنساوش كما العاده لايك اولا ديسلايك، وقولوا لنا علاش درتوا ديسلايك، كتبوا في كومونتير انتقدوا، قولوا الاشياء ا اجوتي ا موديفيي ا سوبريمي. ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم الى عجبكم الفيديو كما العاده، ولي كومونتير ديالكم ديما راهم على الرحب والسعه. ما تنساوش تشاركوا وتفعلوا الاشعارات الا كنتوا اول مره كتشوفوا الفيديوهات ديالنا. وتبارك الله عليكم على الدعم ديالكم. استودعكم الله وبالتوفيق في الامتحان.